السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن حال. ما ينفعش طبعا يدخل علينا شهر رمضان من غير ما نعمل شوية المخلل اللي يفتحوا النفس دول او الترشي. هنعمله بطريقة حلوة قوي احسن ما بتشتريه من بره بكتير. شوف، هتشتري شوية صغيرين قد كده بتلاقوهم بمبلغ وقدره، فاحنا هنعمله في البيت باقل المقادير. انا عايزه اقول لكم الكرنبيطه دي بس لوحدها جبتها ب 15 جنيه. شوف بقى 15 جنيه بقى لما تجيبي كرنبيطه كبيره وتعمل لك ما شاء الله احلى برطمان مخلل. حطوا لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس على كلمه الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصلكم كل جديد. ويلا نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على الوصفه بتاعتنا. في البداية كده جبت الكرنبيطة بتاعتي، غسلتها غسلة كويسة وقطعتها قطع صغيرة، ما تحاوليش تقطعيها كتير. ورشيت عليها معلقتين اتنين ملح، واقل حاجة هسيبها في الملح ده 4 ساعات، لان الكرنبيط بياخد وقت شوية على ما يدبل. هقلبه تقليبة كويسة كده، رشيت عليه معلقتين اتنين ملح كبار وهقلبه تقليبة كويسة. واسيبه بقى لمدة 4 ساعات 3 ساعات لحد ما يدبل معايا خالص وينزل المية اللي فيه. تمام. وبعدين مش هنعمل كرنبيط بس، ده احنا هنعمل تشكيلة كده تحفة. اي بقى نوع مخلل عايزة تعمليه هتعملي في الوصفة دي. كده خلاص هركنه بقى على جنب. وكان عندي جزر هنا في البيت وعندي خيار وعندي بصل صغير، بصل صغير احمر. رشيت طبعا شوية ملح كده على الجزر وعلى الخيار وسبته برضو لمدة ساعة كده لحد ما نزل المية بتاعته. جميع انواع المخللات بترش عليها شوية ملح وتسيبيها ما عدا الليمون. الليمون بتغليه غلوة على النار وتغيري المية بتاعته بتاع 3 4 مرات كده، وبعد كده هتضيفيه للوصفة دي. تمام. كده بقى خلاص بقى كل حاجة جاهزة معانا خلاص. الكرنبيط خلاص دبل وسبته 4 ساعات لحد ما دبل ونزل المية اللي فيه. وبرده الجزر والخيار برده لحد ما نزل المية اللي فيه بتاعته. هنضيف بقى كل المقادير كلها على بعضها، الكرنبيط على الخيار على الجزر. لو عندك بقى لفت قطعي وحطي، لو عندك شطة خضراء هتقطعي وحطي، لو عندك بتنجان حطي برضه. ولو عندك بقى قشرتين سفندي كده يا سلام بقى تحطهم على وش البرطمان من فوق، هينقلوا المخلل في حتة تانية خالص، هيديله طعم حلو قوي. كان زمان اجدادنا كانوا دايما يعملوا الرنج وقشر السفندي ده كانوا يخللوه، كان بيبقى طعمه حلو قوي والله، انا منسى طعمه لحد دلوقتي. المهم ضفت كل المقادير كلها على بعضها وجبت 3 قرون من الفلفل الاحمر كده قطعته شرايح صغيره، و4 فصوص من الثوم قطعتهم برضو شرايح رفيعه كده، عايزه تحطيه سليم ماشي مفيش اي مشكله خالص. وجبت حزمه بقى كرفس عشان الكرفس بيدي ريحه حلوه قوي للمخلل وبيعلي من التست بتاعه. ضفت كله على بعضه كده ربطه واحده بس من الكرفس. خدت الورق بس وسبت العيدان. هقلب بقى كل المقادير كلها على بعضها تقليبه كويسه جدا زي ما انتوا شايفينها كده. وبعد كده هندخل بقى على الخطوه المهمه بتاعتنا. تمام كده المخلل بتاعنا كله جاهز. اي بقى مكونات عايزه تضيفيها ضيفها براحتك وقلبيها كويسه. هجيب بقى البرطمانات بتاعتي اللي هنعبي فيها المخلل، او لو اي برطمان عندك. الاول بتغسليه غسله كويسه بميه سخنه وتعقميه بشويه خل. بعد كده بنعبي المخلل بتاعنا بالشكل ده كده. وانتي بتعبي المخلل حاولي تضغطي عليه بايديك لتحت، ما تخليش مكان مهوي في البرطمان عشان خاطر المخلل ما يتهرش معاكي. كده عبينا البرطمانات بتاعتنا كده بالشكل الجميل ده، والله حاجة كده بجد روعة. يعني شوفي انا جبت يعني كرنبيطة ب15 جنيه، وكان عندي حوالي نص كيلو جزر على نص كيلو خيار، عملني ما شاء الله كمية كبيرة. حاجات بسيطة جدا جدا وبتعملها في البيت بتبقى احلى من بره بكتير، وكمان توفير ليكم. هنعمل بقى المحلول بتاعنا. المحلول بتاعنا على كل لتر مية 3 معالق من الملح ومعلقة كبيرة من السكر، 3 معالق كبار من الملح ومعلقة سكر وربع كوباية من الخل. وتاخدي قرنين 2 شطة حمرا بتفرميهم وتحطوهم على المية. تمام. ده على لتر مية. انا كده استخدمت 2 لتر من المية. ضفت لهم 6 معالق من الملح على 3 معالق او معلقتين 2 كبار من السكر. وضفت كمان نص كوباية خل. وضفت 3 قرون من الفلفل او 4 فروق القرون زي ما انت عايزة. وضفت كمان نص كوباية خل. هقلب كل المقادير بتاعتنا قوي. بنقلب كويس بقى لحد ما السكر والملح يدوب كويس. طبعا برضو بعد ما بتقلبي كده عشان تعرفي اذا كان المية بتاعتك حادقة ولا مش حادقة بتدوقيها عادي، لو حسيتي انها عايزة ملح بتزودي لها ملح عادي. كده خلاص المحلول بتاعنا بقى جاهز خلاص. هنزود بقى البرطمانات بتاعتنا وبنمليها لحد الاخر خالص. شفت بقى طريقته سهلة ازاي، ما يستاهلش ان احنا نشتريه من بره. بره بيبقى غالي، لو بتشتري ربع كيلو بيبقى قد كده بمبلغ وقدره. شوف هتعملي ما شاء الله كمية كبيرة بأقل تكلفة، وهيطلع معاكي انضف من اللي بره كمان. حاجة كده انت ضمناها عاملاها بايديكي، حاجة نظيفة. ان شاء الله تجربوها يعجبكم جدا.
يا ريت لو وصلتوا هنا لحد الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك الجميل لو عجبكم الفيديو، واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس على كلمة الكل. كده زودت كل البرطمانات بتاعتنا بالمحلول خلاص لحد الاخر كده زي ما انتوا شايفين. اخد مني حوالي لتر ونص ميه. طبعا انا بقى بيبقى معايا بزياده، لو تفضل مش مشكله، لو متفضلش المهم انا قايلالك مقادير لتر ميه. تمام كده خلاص البرطمانات بتاعتنا بقت جاهزه خلاص. هغطيها بقى تغطيه كويسه جدا واحبكها كويس بالغطا، وبعد كده هكفيها على وشها لمده دقيقتين 2 عشان المحلول يوصل للمخلل كله بالشكل ده. وبعد كده بقى هقلبها على وشها تاني وهسيبها بقى 4-5 ايام وهتاكلي احلى مخلل. طريقه سهله جدا جدا وجربوها. خدوا جوله برضو في القناه، عملت معاكم قبل كده مخلل الجزر السريع خلال 3 ايام برضو بتاكلي منه على طول. وعملت معاكم الليمون المعصفر، عملت معاكم مخللات كتير قوي ما شاء الله كلها جايبه ريتش عالي في المشاهده. ادخلوا كده وجربوها، خدوا جوله في القناه وان شاء الله تعجبكم. يا رب يكون فيديو النهارده عجبكم. بقى يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك الجميل بتاعكم، واشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس على كلمه الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصلكم كل جديد. اشكركم على المشاهده والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بحبكم في الله.